السلام البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على money money، الموضوع اللي كيهم اي بنت طموحه باغا توصل، باغا تحقق كما كنقولوا l'indépendance financière. ولكن شنو هي الحاجة اللي مازال ما عارفه، البوزل اللي ناقص اللي خصك باش تفهمي العلاقة ديالك مع المال، العلاقة ديال كيفاش كتجيريه، شنو كيفاش غنوليو حنا comme بنات نقدروا نوصلوا ليها، وشنو الحوايج اللي ما علموناش. فشي مرات كيتحبك الفلوس هو les investissements، هو تخدمي النهار كامل، الليل كامل، les week-ends، هو انك تكوني focus على الفلوس وعلى كيفاش هديري هاد الفلوس، mais كتنساي شي حوايج مهمين. الحاجة اللي اكتشفت واللي شوكاتني و dernièrement صراحة شفتها عند بزاف د الناس، des femmes اللي ambitieuses، اللي indépendantes، هو ان الله ما كيعطيك الفلوس وداكشي اللي كتقلبي عليه سنين وسنين، اي حاجة ديال l'abondance، انك تكوني غنية وانك توصلي لداكشي، داك ال niveau اللي باغا، يكون عندك داك الفلوس اللي كتحلمي به، المهم اي حاجة فيها رزق، حتى كتولي مستعدة انك تستقبلي داكشي. واخا انت باغا ما كيعنيش انك مستعده. فرق بين انك انت باغا داكشي وبين واش مستعدة لهذيك l'abondance اللي هذه. ولكن هذا هي جزء، باقيين بزاف ديال الحقائق اللي غادي نهضروا عليهم في هذا الفيديو. النهار كتعرفي كيفاش تجيري هي الخلصة ديالك بداك الشيء بسيط، واش بعدا كتعرفي تجيريه في الحياة ديالك؟ واش نتيا في الاخر ديال الشهر كتسالي كلشي وكتبقاي zéro، واخا انت راه كتخدمي الشهر كامل وانت راك كتخدمي من 8 ل 12، 2 6، الشهر كامل، وانت شي مرات يمكن كتخدمي ال week-end، كديري اللي في جهدك باش توصلي، ولكن كيسالي الشهر كتلقاي بلي ما بقى لك والو. علاش ما كتعرفيش؟ علاش؟ وعلاش؟ انا نقول لك علاش: حيت ما كتعرفيش تجيري الفلوس ديالك، ما كتعرفيش تجلسي في la fin du mois وتحطي كما كنقولوا الارض وتحطي وتجلسي، راكي فهمتيني، تجلسي الارض وتشدي ورقة وستيلو وتعرفي ها شنو باغا ندير، ها الحوايج اللي باغا نخلي، ها شحال خصنا نخلي pour la sécurité، ها الحوايج اللي باغا انني investir باش ما بقاش عوال على الخدمة ديالي، ها الفلوس اللي انايا غنشري بهم shopping، ها الفلوس اللي غنسافر بهم. كتكوني عارفه متحكمه في حياتك، متحكمه في دوك الفلوس، ماشي الفلوس اللي كيتحكموا فيك. ماشي كتشدي salaire كتمشي كتجري كتقولي هذيك الجملة الشهيرة ديال هادي نعيشو مرة واحدة فخليني نخسر فلوسي، ايوا راه تبقاي نتي كتخسريهم. النهار اللي كتفهمي بلي الفلوس تا هما كنتعاملوا معاهم بذكاء، ما كنتعاملوش معاهم بالعاطفه، حياتنا ما كتسيرش بالعاطفه ونبقى نشري اللي بغيت في اي وقيته واخا انا داكشي ما محتاجاهش في حياتي، فراكي انتي كتسقامي، ولكن كتكوني ذكية في الاختيارات ديالك، كتهلاي براسك بالدرجة الاولى، ولكن ماشي كتخسريهم في اي حاجة وماشي كتبقاي كتلوحي في الفلوس. كاين الناس اللي نقدر نقول لك انهم كيتخلصوا vraiment الملايين في الشهر، ولكن ils ne sont pas indépendantes، ما عندهمش ديك الحرية المالية اللي كنحلموا بها، لحقاش كيوصل لاخر الشهر كتلقاي داكشي اللي كيخسروا اكثر من داكشي اللي كيشدوا. فالنهار كتولي نتي داكشي اللي كتخسري قل من داكشي اللي كتدخلي وكيبقى لك واحد شوية à côté، تولي indépendante، عارفه كيفاش تجيري فلوسك n'importe، واخا تكوني خدامه خدمة عادية عادية محترمه كما كنقولوا، ولكن كتعرفي تجيري فلوسك. في ديك الساعات كتكوني مستعدة انك تستقبلي اكثر واكثر واكثر، حيت تعرفي كيفاش تجيريهم بذكاء. الا بغيتو نهضر لكم في فيديو اخر كيفاش انا كنجيري فلوسي، كيفاش في الاخر الشهر كنجلس مع راسي وكندير un récap، فخليوها ليا في les commentaires، نهضروا على هذا الموضوع بالتفاصيل باش كل بنيته هنا كتفرج فيا تعرف كيفاش تتعامل مع الفلوس ديالها. البنات، كيفاش تولي، خلينا نكونوا واقعيات. علاش لحد الان انت مازال ما indépendante financièrement؟ حيت كتقولي باللي ما يمكنش، ما عنديش اختيارات في حياتي دابا، انا في بلاصتي حيت هادشي اللي عطا الله. الجملة عاود الشهيرة نتاع هادشي اللي عطا الله، ما كتقديش انك تبدلي الواقع ديالك. وكوني اكيدة اذا جينا قلبت دابا شوية في حياتك غتلقاي يا اما انت ما كتقلبيش على des compétences جداد تعلميهم. راه ما يمكنش دابا في 2026 تكوني ما عارفاش تلقاي واحد skill اللي غادي تتعلمي منها واللي غتعطيك واحد الطرف ديال الخبز، سواء في الانترنت، سواء في الواقع، سواء شي خدمة زايده. واخا تعرفي ديري خدمه، تقدري تكوني étudiante وكديري خدمة à côté ديال انك كتخدمي في des restos، ما فيها حتى عيب. العيب هو انك تكوني ما معتمداش على راسك، العيب هو انك ما تكونيش كتعلمي حوايج جداد، العيب هو انك تكوني في منطقة الراحة ديالك وما قاداش تخرجي منها، حيت كتقولي لا، ال patron ديالي ما كيظلموني ديما، الناس ديما ظالميني، ما عطانيش حقي، ما كيشوفوش المجهودات ديالي، ديما الدور ديال الضحيه. النهار تخرجي من الدور ديال الضحية وما تبقايش تلومي المجتمع، ما تلوميش الدوله، ما تلوميش المدرسه، ما تلوميش والديك، هادي تقدي انك تخرجي. من هاد ال cercle وهتبداي في l'indépendance financière ديالك. الحقيقة الثانية وان l'indépendance financière تقد ان الثمن ديالها يكون كبير وما تقديش تحمليه وكت abandonner. علاش؟ حيت كيدير لك وقت تعلمي حاجة جديدة باش تزيدي من المداخيل ديالك، كتدير لك وقت تعلمي des certificats باش ترقاي في الخدمة ديالك، كتدير لك وقت ما كتبقايش disponible للناس اللي معاك، كتبداي تحسي براسك بديتي كتبدلي، هاد la vérité كت constituer، كتبداي تحسي ب l'indépendance financière قبل ما كيجوك اصلا، حيت قبل ما يبداو كاع يجوك الفلوس، حيت كتعرفي طاقة الاستحقاق ديالك، كتعرفي انك ما تقدريش تخدمي خدمة فابور بلا ما تخلصي، كتعرفي ديري des limites وتقولي لا ال patron ديالك من كيقول لك زيدي السوايع من وقتك وما كيحشمش وانت كتحشمي وكديري ليه خاطرو. النهار اللي كتفهمي انك خصك تطلبي ال salaire اللي كتستحقي وت négocier عليه وتعلمي كيفاش ت négocier عليه، فهتكوني انت كتستعدي انك تدخلي داك المال، تكوني indépendante financièrement. حيت كاينين شي بنات اللي باغيين يولوا مستقلين ماديا ولكن ما قابلينش الحقائق اللي كي متعلقين بهاد l'indépendance financière، سواء انهم كيخافوا ي perdre يو ناس، حيت الا بداو كيشدوا الفلوس بزاف ما كيبقاش عندهم وقت وكيوليو كيتبدلوا شوية بشويه، سواء حيت ما عندهمش les compétences nécessaires باش انهم يزيدوا في المداخيل ديالهم، سواء انهم ما كيكونوش مستعدين انهم يحترموا ويكونوا كيحترموا نفسهم وطاقة الاستحقاق. وهذا نرجعوا لحب الذات هنايا في الفيديو اللي هضرت عليه قبل. donc الا فهمنا هذا الشيء كامل، هادي بشوية بشوية هادي نعرفوا اننا كيفاش نقادو داك ال balance، وديما في الاخر الشهر يبقى لنا الفلوس اللي غنقدو من بعد سواء investir يو بهم سواء نخبيوهم كما كنقولوا لدوير الزمان، وهذا موضوع اخر نهضروا عليه ان شاء الله من بعد. ودابا غنكون ساليت الفيديو. هذا الفيديو قلت غيكون قصور زويون. après الا بغيتو نهضروا على تفاصيل اخرى خليوها ليا في ال commentaire. bisous.